السلام عليكم الشيرات. شوفوا الشيرات، هذا الصابلي، ها الصابلي تاع الجذع تاع الشجره. شوفوا يعجبكم، خرج ما شاء الله البنات. شوفوا شوفوا الشيرات، كنا بالرشمه. يعني مش تحفه. واش رايكم البنات؟ خلوا لي رايكم البنات في التعليقات، مع نحط لكم الوصفة تاعه. يعني خرج حاجة يعني 250 غرام زبدة خرجتني 60 حبه صابلي، يعني اكثر من 60 حبه صابلي، حبه فوق حبه البنات. شوف درنا هذا ال motif décor فقط، شوية confiture في الوسط، درنا لها معطر تاع الفراز ذوق ولون. البنات استنوا نقسم لكم حبه الشيرات. شوفوا الشيرات، شوفوا شوفوا كيفاش جا ما شاء الله البنات، يعني حاجة ما شاء الله، جا طري شباب مهشيش. 250 غرام زبدة خرجت لنا اكثر من 60 حبه البنات. شوف يعني سامحوني فيه. جا ما شاء الله. شوف درنا لنا هذا الديكور البنات، يعني لمسه خفيفة هكا البنات، ما يبان بلي تاع البنية هذا البنات. نتمنى يعجبكم، نحط لكم الوصفة في فيديو ان شاء الله البنات اللي عجبتها الوصفة. خلوني رايكم في الشكل البنات. خرج يعني هذا الطابع الجديد، خرج يعني ما شاء الله، يعني خرج شوف الشيء ما شاء الله. عجبكم البنات خلوا لي like، واللي مشترك تشترك في القناة وتفعل زر الجرس باش يوصلك الجديد. والى اللقاء البنات في وصفه جديدة ان شاء الله. الى اللقاء.